السلام عليكم الغزالات ديالي، اخواتي، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله. كلشي دار ال Black Friday، حنا غنديروا ان شاء الله ال White Friday، الجمعة البيضاء. الصداع ما عندي ما نعمل لكم، غير سمحوا لي على الصداع. المهم الاضاءة ها هي اليوم مزيانه، كيبان لي كلشي الالوان مزيانه، على الله يكون كلشي هو هذاك. البنات، هاد كيطمه هادي اولا هاد ال survêt راها دخلات بالالوان ديالها، حقاش كنت بينتها لكم في واحد الفيديو، قلت لكم راها سالات، كان باقي عندي فيها غير pièce وحده. راها دخلات بالالوان، دابا نبينها لكم في هاد la vidéo. فيها les tailles double و 3، ولكن ال double كتلبس غير XL، انا لابسه double، وفيها ال trois هي اللي كتلبس ال double. المهم ان شاء الله الجمعة البيضاء غادي يكون فيها تحطيم الاسعار، يعني كل شيء ناقص حتى 70%. غادي يكون الفيديو متنوع. الله اكبر، نحبس حتى يكمل الاذان. يلا على بركة الله، الله يرزقني ويرزقكم من حيث لا نحتسب. نبداو بهاد les espaces اللي عندنا فيهم غير déstockage. ان شاء الله غادي يكونوا اقل من راس المال ديالهم. هادو غادي يبقاو لكم ب 120 درهم، 120 درهم. هذه فيها 39، تقدر تكون حنا مغلفينهم بالسلوفان غير باش ما كيتوسخوش لينا. هادو اللي كنكونوا حاطين، شفتوا كيفاش عامله البنات؟ هذا اللي عليها راه غير السلوفان. هذه 39، يعني تقدر تكون باقا فيها حتى 40، اما 8 و7 ما بقاوش فيها. هنايا الكحل، كاين هذا الموديل هذا، هذه 38، تقدر تكون باقا فيها 49. المهم نتوما كتسكريني وكتصيفطوا لينا في الواتساب، ومن الاحسن مع ال screen صيفطوا لينا حتى المعلومات ديالكم باش ما نبقاوش ندخلوا ونقولوا لكم صيفطوا المعلومات، يعني صيفطوهم d'avance. حنا ملي كنلقاو داكشي اللي يعني كناكدوا لكم داكشي راه كاين، كنجمعوا لكم la commande ديالكم وكنصيفطوها ان شاء الله. شفتوا غزالين البنات؟ هادو ما تفلتوهمش، راه غير كنديستوكيوهم. هذه الايزي المزيانه البنات، والله الا المزيانه، qualité ديالها فنه. هذه هاد 820 قل من راس مالها بكثير بكثير. نشوف لكم هذه شمن نمره. هذه 38، 38 راه المزيانه. شوفوا غير la semelle ديالها كيفاش عامله. هذا راه غير السلوفان، فيها حتى الكحل، عطينا فيها حتى ال noir. هنايا السلوفان مقطع، كنديروا السلوفان حقاش حاطينهم قرابين شوية للباب، ce qui fait كيخافوهم يتغبروا. هذه فيها، هذه شوف لكم شمن نمره، غتكون يا 7 يا 6. هذه 6، تقدر تكون فيها باقا 7 و8. المهم داكشي اللي باقي فيها قليل. هاد les mocassins البنات حتى هما نفس الثمن. هذا النمرة 40، يعني راه ما بقاوش فيه les tailles اخرين، فيه غير les pointures اخرين، بقات فيه غير 40. هادو راه made in Spain، غزالين ومخيطين من الداخل، شحال بعنا فيهم، غزالين الله يعمرها دار، غير ما بقاوناش. هذا النمرة شمن نمره خويا؟ غتكون حتى نتا 40 اولا 39، 39. كاين هذا حتى هويا في البيج، كاين هذا في le vert حتى هو 40، 40 البنات في le vert. في le camel 37، 37 في ال camel، ولكن ما كاينينش les pointures الكبار. وكاين هذا في ال camel حتى هو، هاد الكاغيط راه غير كيكون داخل باش كتجي مهزوز بحال هكا. شوف باقيين واحد les espaces هما لتحت. قلنا هادو البنات غادي يبقاو لكم 120 درهم، واغلب les articles اللي غنوريكم من بعد غيبقى كلشي ب 99 درهم، 99 درهم غيبقاو 99 درهم. كاين بيجامات، كاين des pulls، كاين بزاف الحوايج. كاينه هذه البنات، هادو اللي كيجيو شوية عاليين. النمرة ما بايناش مزيان، ما عرفتش فينا هي مع السلوفان. المهم تقدر تكون هذه 38 ولا 37. شفتوا كيفاش عامله؟ ما كتبانش مزيان حقاش السلوفان. المهم هادو اللي كيكونوا، ها انتم هي هنا باينه، اللي كيكونوا عاليين. ها هذه، لا، هذه موديل اخر، هذه 36، 36. هادو كاملين ديال برا، غير ما بقاوناش. هذه في الكحل نمره 37 اللي كتجي هكا بال scratch، 37. كاينين هادو كان باقي فيها الزراق. كاينين هادي حتى هي. يا شوفوا هادو اللي كيجيو بحال التقشيره، كيجيو مزيونين وعمليين ومرتاحين. كاينه هادي البنات في الكحل، هذه النمرة 36. كاملين هادو البنات يبقى لكم 120، رطبين من الداخل. انا راه هذه عندي كنلبسها، الله يعمرها دار. هذا في ال bleu marine نمره حتى هي 36. وكاينه هذه كتجي هكا بالسيوره، ولكن السيوره راه تقريبا غير ديكور، لحقاش هي راها تقشيره، يعني فهمتي، الثوب هنايا الثوب. هذه النمرة 39. وغنبداو ان شاء الله دابا في les pièces اللي كلهم 99 درهم. كاين هاد la chemise، هادي كاشمير البنات، هادي كاشمير تبقى 99 درهم. هذا ال gris كتجي هكا بالجويبات طويوله. شوفوا فين كتجيني انا، 99 درهم. توب سخون البنات، توب سخون ديال هاد الوقيته هادي. ها كيفاش كتجي، فيها هاد ال gris هذا foncé. هادي la taille XL. شوفوا les détails ديالها، شوفوا الصديفات، شفتوا الصديفات كيفاش عاملين، شي حاجة مزيونه البنات. هذه بقات فيها pièce وحده. وكاين هذا اللون هذا باقا فيه، هذا ال gris clair شوية على هذاك، شفتوا هذا gris clair رمادي مفتوح، باقا فيه XL وباقا فيه L، باقيين فيه جوج ديال les pièces. كاينين هاد les pulls basiques حتى هما 99 درهم. هادو كلهم ديال l'importation البنات، هادو كاملين ديال برا. كاين هادو راه ديال الصوف، حتى هو 99 درهم. زرق، فيه الزرق والكحل. كاين هذا في ال noir، كاين هذا في ال rose. شو كيجيو بحال هكا مع السروال وال manteau. كاين هذا في le vert، كاين هذا في le noir، كاين هذا في le vert eau، وكاين هذا اللي ب les strass في ال blanc cassé. هذا فيه les strass من هنا في ال blanc cassé، 99 درهم. كيتلبسوا تحت اي حاجة، تحت les manteaux، تحت اي حاجة، مع شي فليضه و manteau ديالها من الفوق. شفتوهم كيجيو مزيونين. وكاينين les simples، انا غادي نوريهم لكم دابا. كاينين هادو les simples، les simples حتى هما يا basique، 99 درهم. الثوب ديالهم مزيون، تقدروا تلبسوهم حتى تحت الحوايج. كاين هذا اللون هذا زيتي، كاين هذا الزرق bleu ciel، ماشي زرق، bleu ciel clair، كاين البيج. كاين البيج، كاين ال noir، وكاين هذا راه ال col rond البنات، يعني كيجي فحال هكا، كيجي هنا داير، كيجي مقبوط. كاين ال blanc ابيض، وكاين هاد ال rose fuchsia، كاين ال rose fuchsia. هادو كاملين البنات 99 درهم، 99 درهم. هاوا نقربوا لكم البنات باش تشوفوا ال tissu ديالو، فيه هاد الضفيرات هكا، شفتوه؟ هادو 149 درهم ensemble. السروال كيجي simple، سروال simple، والفوق كيجي فيه هاد الضفيرات هكا، 149. هادو راه كيجيو taille standard، taille standard ensemble، سروال والفوقي ديالو. كاين هاد الموديل، كاين هاد الموديل هذا، شفتوه؟ السروال والفوقي ديالو، السروال والفوقي ديالو 149 درهم. كاين هذا اللي كيجي simple في الرمادي بنات، هادو راهم عراضين وطوالين، عراض وطوال، شفتوهم؟ عراض وطوال، عراض وطوال. كاين هاد الموديل هذا عاود اللي في السري، كاين هاد الموديل هذا حتى هو بالسروال. ها le haut، ها le pantalon 149، le haut وال pantalon 149 درهم. كاين هاد اللون هذا 149 درهم، 149 درهم. كاين هذا خرص حتى هو ensemble، كيجي السروال كولون وكيجي الخرص tricot، le haut كيجي بحال هكا pull veste صدافي، راه طويل، شفتوا شحال طويل؟ كاين هذا الموديل هذا 149. كاين هذا، عليكم السلام. كاين هذا، كاين هذا simple. شحال تجيب؟ ديك 450، 450، 45 الف فرانك تركيا هذوك. كاين هذا. شمن اللي فيهم شي فيهم؟ بحالو كيكون تما السروال مختلف. نكملو. كاين هذا الموديل هذا، هذا الثوب د العجب ماشي د الخيط د الشتا، هذا الثوب د العجب حتى هو ensemble 149. كاينه هذه بقات وحده survêt طويلة البنات، مزيونه، la taille double XL، ولكن تلبس غير XL من الاحسن، XL تجي فيها مزيانه طويلة وبالسروال ديالها كحل، حتى هي 149. كاين هذا، هادو البنات بقاو quelques pièces، يعني بغينا حتى حنا نديرو black، لا white، ال white Friday. السروال la maille هادي مزيونه، هاد la maille ديالو 149 درهم. كاين في هاد la couleur هادي، هذا بالسري يعني بالسلسلة، حتى هويا السروال 149 درهم. هذا اللي كيجي بصديفات من الجناب 149 درهم. كاين هذا blanc cassé. col V. هذا راه كيتسنى هذا ال col غير دابا مع العلاقة والزربه، 149 درهم. هادي باقا فيها pièce وحده، الفوق كيجي ابيض والسروال في ال noir، حتى هي 149 درهم. كاين هذا وقيلا بحال هذاك اللي دوزنا، اذا باقيين فيه جوج بياسات، اللي كيجي بصديفات من الجنب، كيجي مزيون في اللبسه، 149 درهم. كاينين هادو باقي فيها شي ثلاثة بياسات ولا. هادي doudoune، doudoune بال capuche ديالها 170 درهم، راه فيها les tailles. وهنايا كاينين جويبات، شفتوا doudoune سخيخنه 170 درهم، 170 درهم. فيها غير la couleur beige، فيها les tailles البنات، normalement من ال M double XL، ولكن ما عرفتش les tailles اللي باقيين فيها. صافي، اذا دوزنا هادو كاملين. دابا غادي ندوز لكم البيجامات اللي غيبقاو حتى هما كاملين ب 99 درهم. دابا وصلت النوبة ديال البيجامه، غنخلي لكم كلشي ب 99 درهم. كاينه هاد البيجامه هادي، راه كيكون السروال و le haut ديالها. هادي la taille L، la taille L. كاينه هادي la taille L حتى هي، السروال رمادي. كاينه هادي la taille M، مبرة مبطنه، هادي مبرة مبطنه. كاينه هادي حتى هي مبرة مبطنه، la taille M، 99 درهم. السروال كيجي مقبوط. كاينه هادي السروال كرونه والفوق gris، la taille M. كاينه هادي la taille L حتى هي مبرة مبطنه، 99 درهم. كاينه هادي la taille L، السروال كيجي مزوق بحال les manches. كندوز بالزربه البنات باش ندوز العدد كتير. كاينه هادي كتجي جابادور، la taille XL، السروال في الكحل، السروال في الكحل. كاينه هادي، هذه البنات راه فيها les tailles، كاينين فيها les tailles. هادي ال M، ولكن راه فيها les tailles، فيها شي حاجة ديال les tailles، الا بغيتوها راه كاينه normalement من ال M حتى ل double XL. فيها هاد اللون هذا، فيها ال noir، المبره ديالها مبطنه البنات، مبطنه من الداخل. فيها هاد الموف هذا، فيهم les tailles هادو. كاينه هادي في ال gris، la taille M. كاينه هادي rose، السروال في ال gris. كاينه هادي فيها هاد اللون هذا rose bébé، وفيها هاد الرمادي. هاد الموديل هذا باقي فيها البنات شوية ديال les tailles، يعني ما عندناش معلق مع هادو اللي ديال 99، هادو ب 120. هذا موديل جديد. كاينين هادو باقيين عندنا فيهم جوج بياسات ديال تركيا، راه كنا مبرة ديال الغزالة، هادو كيجيو فنين. هذا يبقى 149، معروفة la marque ديالهم، بال capuche كتجي هكا طويلة، شفتوها طويلة، كتجي بحال هكا مزيونه. هادي كتجي capuche، ممكن تستعملوها jogging، يعني تخرجوا بها. 149 درهم. السروال ديالها كيجي مقبوط. Les tailles فيها جوج بياسات اصلا، فيها ال M، بقى فيها ال M وال L في نفس la couleur. السروال راه كيجي فيه جويبات، كيجي jogging البنات. هذا راه تخرجوا به. شفتوا الجويبات، la qualité ديال الثوب ديالها غزاله. شفتوا على مبره كيفاش فيها واحد المبره في شكل مبره بحال ال velours، مزيونه. ممكن انكم تخرجوا بها. فيها ال capuche، 149 درهم. كاينه هذا البنات la taille S، سروال في ال marron. هذه تقدر تلبس حتى ال M. هذا الموديل كيجي وافي. كاينه هذه la taille L، ولكن فيها كنظن XL. الثوب ديالها مبرة محفره، السروال كيجي مقبوط. 99، دائما 99. كاينه هذه السروال ديالها في ال bleu marine اولا ال sous-marino. كاينه هذه la taille L. كاينه هذه la taille L. كاينه هذه غليظة محفره من الفوق ومبطنه من الداخل. كاينه هذه السروال كيجي في الرمادي فيه اسبرو، la taille L. كاينه هذه la taille L، حتى هذه ديك اللي وريتكم غير اللون مبدل. هذه كلاغ على هذه. كاينه هذه في الكحل، la taille L. كاينه هذه la taille M. كاينه هذه la taille L. هذه د القطن، la taille XL، قطن هذه. كاينه هذه la taille M rose، هذه اللي بينت قبيلة بيج. كاينه هذه حتى هي مبرة ايسلوند مبطنه من الداخل، la taille XL. كاينه هذه la taille XL، السروال مقبوط من التحت. كاينه هذه la taille M، سروال مقبوط. كاينه هذه la taille L. كاين هادو، هذه فيها la taille L وفيها واحدة اخرى la taille L. وكاينين هادو البنيتات باقي عندنا فيهم شي حاجة قليله. هذه 6 سنين، هذا الثوب اللي سخون، السريويل ديالهم كيجي مقبوط، باقا فيهم شي حاجة قليله. هادو غادي يبقاو حتى همايا، هادو غادي يبقاو لكم ب 120. هاد الموف هذا فيهم شوية ديال les tailles، باقا وحده في البيج ما معلقاش هنايا، كاينه حتى في الكريمه. كاين هادو ديال الدكوره باقا فيهم les tailles قلال، هادي 11 12 في الكحل، وهادي 7 8 في ال sous-marino، 120 مبرة هادي. كاينين هادو اللي كيجيو سخانين، هادي 9 10، فيهم شوية ديال les tailles. كاين هاد اللون هذا، كاين الرمادي، فيهم حتى 15 16 هادو. كاين الرمادي وكاين ال beige، ال beige ما معلقش نمشي نجيبو. كاين هاد الكولونه البنات، الاخوات اللي كانوا كيسولونا على سبيدو، ها هو يا متوفر. هذا اللي مبطن بزاف من الداخل، ممكن تلبسوه تحت الحوايج، تحت البيجامه، تحت ال peignoir، تحت اي حاجه. المهم انه سخون كيليق. لهاد البرد اللي كاين دابا. شفتوه؟ هذا البنات 80 درهم، qualité مزيانه، يعني ما كيتحبب ما والو، يعني و standard، كياخذ la forme ديال السيدة اللي غتلبسو. يلا البنات، هنا نقول لكم السلام عليكم. ان شاء الله غادي تكون part 2، يكون شي جزء اخر نحاول عاوتاني ندير لكم فيه déstockage او لا جمعه البيضاء. يلا، الله يرزقني ويرزقكم من حيث لا نحتسب.